السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لجميع المشاهدين ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. راني بهذا المان اللي خلاني en panne في اسبانيا، راني في فيلا مايا. جيت نشارجي عند هذا ال client اللي مولف كنشارجي عنده، واليوم هذا الكاميون بقى كيدير لي مشكل في la boîte à vitesses، ما كيدوزليش les vitesses، والمشكل جاي من هاد البلاصة هادي. ما عرفناش exactement شنو هو المشكل بالضبط. جا واحد ال mécanicien وبقى كيشوف وما عرفش، يعني خصنا نديو الكاميون للمان وخصو يتجر. وعندي هاد المقطوره هادي عامرة بالسلعه، هاد la semi-remorque راه فيها السلعة بزاف، مشارجيه بزاف. يعني ما كاينش الحل حتى الغدا في الصباح. ودابا غادي نعس هنايا، غادي نعس في هاد الكاميون لداخل، ما عندي ما ندير. والخدمة ديالنا هي هادي، هادشي عادي بالنسبة للنعاس في الكاميون ماشي مشكل. المشكل هو ال en panne والعطب اللي كيكون عندك في الشاحنه، وما عندنا ما ندير، والله غالب. داكشي علاش كنقول لكم دائما عول على كل شيء. كيف ما كتشوفوا لي راني راد الريدويات، وبالنسبة لهاد البلاصة اللي بقيت فيها en panne، يعني راه عندي الزهر، حسن ما نبقى في شي بلاصة هكا في الخلا وما كاين لا ما لا دوش لا والو. هنا راه لاباس بعدا، كتدخل توضا دوش اي حاجه، ما كاين حتى شي مشكل. وزائد على هذا الشيء يعني ال patron اللي كاين هنايا يعني قال لي واش خصك الفلوس، واش خصك شي حاجه، يعني التعامل مزيان صراحه. وهذا الكاميون اللي وقف هنا في الجنب normalement ماشي هي هذه هي بلاصتو، البلاصة ديالو راه لهيه. ومسكين شافني قبيلة باش وقع لي المشكل، جا مسكين وبلاصه هنايا، لحقاش هو ما غاديش يتحرك باش ما يبقاوش يجيو الكاميونات بالليل ويبقاو يصدعوني، يبقاو يدخلوا هنايا ويخرجوا داك الشيء. يعني كيف ما كتشوفوا كاين فيهم الانسانية وكيفكروا بزاف وكيعرفوا الانسان ملي كيكون حاصل ولا عنده شي مشكل راه كيوقفوا معاه. ما نجمعوش كل شيء، يعني كاين الانسان الطيب وكاين الانسان اللي ماشي طيب في اي بلاد. وهادو اسبان catalans، راني كيف ما قلت لكم راني في فيلا مايا في فيغيراس، محسوبة على خيرونا، ما بعيدش بزاف على فرنسا، ولكن يعني كتحسب على اسبانيا كيف ما كتعرفوا. وهذه هي الديوانه اللي en face لينا. هاد الحصله هذه يعني ما كنتش ضارب لها الحساب الصراحه، ما كنتش ناوي غادي نجلس هنايا وداك الشيء، ولكن ماشي مشكل. بالنسبة للعشاء راني مشيت لواحد ال restaurant راه كاينه غير لهي فين كاين داك الضو هذاك. المهم كليت داك الشيء اللي كتب الله، والنعاس غادي نعس هنايا. الكاميون راه سخون، يعني ما كاينش البرد بزاف، واخا ما جبتش يعني الفراش ولا شي حاجة، ولكن غادي نديبانيو ماشي مشكل. هادشي ما كيهمش كما قلت لكم الاخوان. والصراحة كنت باغي نحط فيديو كيهضر على المواد الخطيره، لحقاش في الفيديو اللي فات كنت قلت لكم اي موضوع بغيتو نهضروا عليه غير خليوا لي في التعاليق. وكنت غادي نهضر في هذا الفيديو هذا اللي كنت غادي نحط على المواد الخطيره، لحقاش الاخ نبيل واحد المتتبع وفي وكيشوف دائما الفيديوهات وكيتواصل معايا. تسجلت الفيديو، خصو غير واحد الروتوشات وداك الشيء راكم عارفين. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، وكتابته حطينا هذا الفيديو اللي جا على غفلة. دابا غادي نوريكم قبيلة بغيت نزيد شوية، زعما كنسي واش الكاميون غادي يزيد ولا ما غاديش يزيد، ولكن والو. هاد البلاصة هاد المسافة هادي اللي زاد، حيت هاد البلاصة هاوده. وكي كتشوفوا السلعة اللي عندي هنايا، هاد البيباس هادو الزريعه وداك الشيء مهم، والقدام راه كاين السلعة بزاف مشارجي وكاين الثقل. وهذا هو اللي كاين الخوت. شنو اخر بغيت نقول لكم؟ خصني بعدا نسد هادي، والبيبان ما غاديش نقدر نسدهم لحقاش هاد البلاصة يعني صغيرة على حسب الباب، والنيت هنايا عاوتاني ما غاديش نقدر ندور الباب، ماشي مشكل. هنا ما كاينش اللي غادي يادي في هاد البلاصة هادي. وصافي هذا هو اللي كاين الخوت. دابا غادي نطلع للكاميون ونوريكم البارطمه ديالي، البارطمه الصغيره. يعني هاد الشيء كامل راه بلا زواق الخوت. ها نتوما يا بسم الله. مشيت قبيلة زدت واحد القرعة د الماء، نسدو هاد الباب من البرد حقاش برا كاين البرد. ها نتوما. بسم الله، ال chargeur ها هو. مهم كيف ما كتشوفوا، المهم كاين التواسع. غادي نوريكم فين غادي نعس. هذه هي البلاصة اللي غادي نعس فيها، وراني موسد غير الجيلي ولا ال chaleco كما كيقولوا لنا بالاسبانيوليه. هذا هو اللي غادي نوسد، لحقاش ما جايب لا فراش لا والو، ما معولش انايا على غادي نبات في الكاميون. وانتم الراية ديال المغرب ما تخطاش، وديما مغرب. وانتم راني مخدم هذا، نشوف واش كيسخن. هذا راه كيصوت غير البرد، غادي نطفيه نشوف واش يسكت ولا لا. صافي ها هو سكت. نقدر نخدم هذا. فين هو هذا؟ غادي نرجلو على 22، غادي نخدمو غير شوية. هذا كيسخن بالزربه، كيسخن الكاميون. صافي غادي نتكا شوية. والشيفور اللي غادي يجي عندي في الصباح هو mécanicien، غادي يجيب لي واحد الكاميون باش نجر هاد la semi-remorque، وعاد غادي يجي كاميون اخر باش يشارجي على حساب غدا. لحقاش انايا صافي غادي خصني ندي هذا، ندي يعني هاد السلعة اللي عندي دابا. هذا هو اللي كاين الخوت، يعني هاد الشيء كامل كيوقع. وبغيت نحطكم يعني في هذا الموقف هذا اللي طحت فيه، باش تعرفوا كيفاش كتكون الخدمة، وتقدر يوقع لك اي حاجة في الطريق en panne. يعني انسان دائما يكون يعني معول على اي حاجة. واللهم لك الحمد، وشكرا لكم كاملين الاخوان اللي كيشجعوني واللي كيعجبهم هذا ال domaine هذا، والناس اللي كيثيقوا في هذا المحتوى هذا. شكرا لكم كاملين، ونتمنى لكم النجاح والتوفيق ان شاء الله. وتحية للدراري اللي كيتواصلوا معايا من فرنسا، اللي كيدوزوا الفيمو، الله يسهل عليهم. وتحية لجميع الاخوان اللي كيشوفونا في المغرب العربي، في الخليج، في المشرق، في المشرق، في الشرق الاوسط، في اي بلاصة. شكرا لكم كاملين. الناس ديال اسبانيا تحياتي لكم، وراني حاصل عندكم اليوم. الناس ديال خيرونا، الناس ديال مهم اسبانيا كاملة، الناس ديال فرنسا، شكرا لكم وتحياتي للجميع. ونتمنى لكم ان شاء الله التوفيق والنجاح في الحياة ديالكم في اي حاجة كتمناوها. وما نطولش عليكم الاخوان، هذا الفيديو كيف ما شفتوا بلا زواق، وان شاء الله يعجبكم. وان شاء الله الفيديو الجاي غادي يكون على المواد الخطيرة. دابا ما بقى غير نطفيو الضوء، وتصبحوا على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.